السلام عليكم اخواتي المشاهدات. هذا النهار اللي غادي ندير لكم فيديو على الماشينه هي تاعي. كانت شحال من وحده كانت سقساتني وقالت لي ديري لنا فيديو على الماشينه وقولي لنا الماركة واش هي. راه عندها واحد 4 شهور ولا 5، ما راش عندها بزاف. راني عاد باش راني عاد نتبع فيها ونشوف باش نعرف، راني كلي باش نعرف صوالحها زعما راني عرفت لها شوية، راني مليحة معاها، جاتني زعما ساهله على الاخرين وماشينه مليحة. والحق ما شاء الله زعما الخياطة فيها متقونه، والخياطه فيها خير من الماشين الاخرين نتاع ال pédale وهذيك تاع وهذه portative، هادو نتاع الخياطة فيها الخياطة مليحة، خياطتها مليحة ومتقونه، وفيها احسن من هادو نتاع portative، فيها احسن الخياطة نتاعها نتاع ال pédale هادوك تاع اللوحة وتاع بكري اللي كانوا كاينين، هذه احسن. بصح الماركة فيهم وفيهم كاين الماركات اللي احسن من هادو، كل وحده والماركه نتاعها. انايا ما انا زعما ما قديتش زعما، كاين كل وحده والمجهود نتاعها. كاين من 3.5 ل4 ل5 ل6، شحال ما زدتي شحال ما تصيبي الماشينه مليحة. انا قديت المجهود نتاعي على 4. هذه كاين فيهم اللي فيهم الموتور يدير الحس، وكاين les silence ما يديرش. انا شريت فضلت نشري silence. هذه سمتها silence دير 4، واللي دير واللي كيف دير الحس دير 3، 3.5. وندميت على النهارات اللي فوت فيهم في الخياطة في الاخرين، زعما كنت خايفة منهم، لكن كي جبتها للدار عجبتني، حسيت باحساس واحد اخر فيها في الخياطة، زعما تخيط تعاون même تعاونك في الخياطة زعما كي تكملي الحاجة، حاجة مليحة، حاجة زعما بالك كل وحده تكون خايفة منها، تقول لك ما نشريهاش ولا تقول لك الاخرى خير. ولا انا ننصح المبتدئات اللي بغيو يتعلموا، ننصحهم زعما نصيحة يشريو غير هادو في التعلام في الاول يتعلموا بهم. هذه انا راها عندي، راه عندها واحد 4 سنين ولا 5، الحق خرجت لي زعما ما شاء الله، فيها الزيكزاك، فيها الخياطة، فيها ال brodé، فيها الحق تخدم صوالح بزاف. لكن في الخياطة هذه نفضل احسن حتى هذيك تخيط، لكن هذه احسن. المبتدئات يشريو في الاول غير هادو يتعلموا بهم، وكي يتعلموا يقبضوا رواحهم عام عامين يوليو كيشريو هادو باش تقعد لها زعما دائما، ما تبقاش غير تشري في الماشين. اللي تبغي دير خياطة اللي تكون تخيط دير في الدار ماشينه مهادو، ودير ماشينه نتاع السورجي، هذا زعما اللي تحتاجه الخياطة. انا زعما راني عاد نتمنى نبيع عاود هذه ونشري وحده السورجي. هذه راني قبضتها غير على جال الزيكزاك، وانا راني خيطت لهم في هذه. واللي تبغي تتعلم، اللي عندها اللي يعلمها في الدار، نفضل تشري هذه احسن، ساهله في الخياطة، ساهله في باش تمشيها، ساهله زعما ماشي حاجة واعرة. ها هي تطلعي عندها عاودك تبغي تطلعي عاود غير من ال pédale نتاعها هنا. باش هذه باش تطلعوا الصباط باش يطلع، هذه ها هي ديروا هكا. كاين تبغيو منا طلعوه من، وكاين منا. هذه فيها زوج جهاز باش تطلعي الصباط وتمديه. ها هي هذه دايرينها باش تطلعي، تقدي تطلعي بها الصباط، تطلعيه وتمديه. عندها منا وكاين عاود منا، بغيتو من زوج جهات. هذه ها هي ديري هكا يطلع الصباط، ها هي تطلقيها يهود هكا. كي تكوني دايرة تبغي تطلعيه من، تبغي تطلعيه من هي، فيها زوج جهات. هادو زوج جهات يخدموا الصباط. عندها هذه دايرين لها باش تهودي هكا وتلوي هذا باش ديري ال réglage تاع الخياطة، تبغيها مزيره تبغيها مرخوفه، كاين من 0 حتى 4 نتوما والخياطه نتاعكم. انا مريقلتها عندي، مريقلتها في الزوج. كي نخيط الخياطة الغليظة نردها في 4. كي تخيطي حاجة غليظة تكبري الخياطة، كي تخيطي حاجة تكون كتان رقيق ديري غير في الزوج، تخيط لك مليح. ها هو الخيط هنا فين يركب، ها هو تدخليه من، ها هو تجيبيه منا هذا الخيط نتاعها ديريه هنا، ها هو دخليه هنا وعاود دخليه هاك. هذه فيها 3 تاع الجهات، ها هما هكا دخليه كيما هاك، ماشي حاجة واعرة. في الاول كلي دهشت منها، لكن كي خربت فيها خطره زوج جاتني ساهله، وجاتني ساهله même على الماشين الاخرين اللي نخدموا بين اللي كنت نخدم بهم. عاود ديريها من، دخلي عاود هنا، تهودي هنا، ديري هاك. هيا هنا عندها شوية صعوبة في الخيط، لكن كي توالفي تجيك ساهله، ما تجيش حاجة واعرة. تهودي من هذا، ما راه جايتني على يديا هكا، دخليها في هذا نتاع هذا اللي نخيطو به. ها هي، وتولي تدخليها هنا وتولي تدخليها هنا، وعندها تاني هنا تدخلي هنا. ها هي تبغي كاين كل وحده وهذاك، تبغي تدخلي في هذه، تبغي ما تدخليش. انا ما ندخلش، راه تخيط لي نيشان. ها هي هكا تولي تدخلي في الابره. وعندها عاود واحد تاعها كي تعمري، كي ديري الكانيطه نتاعك، ديري porte-canette وديري الكانيطه، ها هي تخرجي الخيط نتاعك وتعمري من الابره، طلعي الخيط، طلعيه بهادي، هادي تكوني تمشيتي شوية بالماشينه نتاعك كيما نستنى، تكوني شوية مشيتيها هكا، هادي تطلع لك الخيط، تهود هكا، ها هي تهود باش تطلع لك الخيط، ما تطلعيش هادي تجبد لك الخيط، هادي طلعي بها الخيط. عاود كاينه ها هي اللي راكي انتي تخيطي، ها هي تخيطي، عندها هنا réglage، ها هو هنايا هذا اللي ينقص في la vitesse، ينقص، تبغي تنقصي لها، تبغي تمشى في الساعة، تبغيها تمشى غير بشوية انت على حساب، وهي ما تزيرش على ال pédale، تخدمي غير من الفوق ما تغبنكش. ها هي الخياطة نتاعها، ها هي هنا هادي عندها réglage هنا في هادي. ها هي دوك راني نتمشى، ها شوف كي نتمشى كي نحبس تقعد الابره لتحت ما تطلعش. تبغي الابره نتاعك تطلع عندها هنا تبدلي لها، ها هي دروك، ها شوفي تولي تديري عندها من هاد الجهة، تبغي تكوني تخيطي الابره تقعد لتحت ما تطلعلكش كي تحبسي. عاود في هاد الجهة منا، عاود تبغي تعصري عليها عاودك حتى هي ثاني. ها هي الابره شوفي، ها دروك، ها هي كي نخيطو، ها هي دوك راني غادي نخيط، تقعد الابره طالعه ما تقعدش هاوده. ها هي شوفي دروك تقعد طالعه، وقبيله كانت تقعد هاوده. عندها تما ال réglage، تبغيها طالعه تبغيها هاوده، فيها زوج. انا خطرت نخليها هاوده باش تخدم لي زعما كي نبغي نحبس تقعد قبضت لي الصوالح، تخدم سفيفه، تخدمها مدقوقه، تخدمها بلا فيزلين، تخدمي السفيف الاخر عاود لقيت تخدمه مليح، تخدم خير بالاخرين الماشي الاخرين. عندها خياطة مليحة، تكون عندك الابره هاوده كيما هكا، تكونوا تخيطوا الابره تقعد لكم هاوده، طلعوها منا، ها هي تهودوها وتطلعوها منا، ما تخربوش في هذا، ما تخربوش في هذا اللي لوي طلع الابره، غير بهادي تطلعوا تهودوا، هادي تطلع لكم الخيط. عاود عندها خدمة اخرى كي تكوني تخيطي تبغي ديري كاش حاجة طلعي بها هكا، عاملنا عبسة تطلعي، هاي تطلعي من تهودي من عندها، عاود من ها هي طلعي من هنايا غير منا تهودي برجليكم، تهودي لتحت، جيبي تهودي هكا لتحت، تعصري لتحت، ما تخليش هكا هكا تخيط، بصح تهودي هكا الصباط يطلع لك، تبغي تطلعيه من تقدي تطلعيه من. ها هي هنا عندها تدخلي لها هنا الكانيطه، من ندخلها الكانيطه porte-canette وكانيطه فيها، ندخلهم هنا باش تخيطي تعمري الخيط تاعك. وعندها حاجة وحده وريها لك في الكانيطه، ها هي هنا بغيتي تعمريها، حنايا كي كنا نعمرو في الاخرين نديرو هكا، ديري هكا تجيك نيشان باش تمشى هاك. هادي لا، هادي ديريها بالمقلوب، تقلبيها هاك، تقلبيها باش تعمرها لك، كون ما تقلبيهاش ما تعمرلكش. و même في الكانيطه porte-canette هنا كي ديريها في ال porte-canette باش تخيط لك، حنا كنا في نتاوعنا الاولى نديروهم هكا هكا ندير لها، لكن هنا لا، ديريها تاني بالمقلوب هكا، تقلبيها وتدخليها وتخرجي الخيط نتاعك، لو كان ما تقلبيهاش ما تخيطلكش هكا. عندها في هاد العفسة مبدله على الاخرى في ال porte-canette والكانيطه، كي ديري الكانيطه نتاعك ديري هنا، جيبيها كي تجي هنا ما ديريش هاك لخاطر ما تعمرش، خاصك ديري هاك. انا ندير لها هي، خاصها تعمري هنا وديري هنا، انا ندير غير هنا هكا، ندير هاك بهاد الطريقة، ما نصعبش على روحي. ها هي وتعمري الكانيطه نتاعك normal هكا، ها هي ها هكا. تعمر عادي كي تخرج هكا والكانيطه تكون تعمرت. هذه هي هذه اللي تبغي تعلم تشري كيما هكا، خدمتها سهلة. تبغي تنقليها فين ما تبغي تمشي ديها معاك. انا فين ما نمشي نديها معايا، même نخرج هكا لدارنا ولا نديها معايا نخيط بها. فيها هنايا هذه في باش تخيطي، هذه ال bine تاع الزيكزاك. هادو من هاد ال système دايرينه باش ديري ال brodé، اللي تبغي تدير ال brodé تقلبي هادو الاسود هكا تقلبي باش ديري الاخر ال brodé. من غير الزيكزاك والخياطه خطرات هذا ما نستعمل فيها، ما نستعملش حاجة اخرى، ما نديرش انا ال brodé. هادو هما الماشينات نتاوعي، وهادو هما انا عطيتكم معلومات. المهم تكونوا ان شاء الله تستفادوا منها وتديو معلومات. كانش حاجة ولا كتبوا لي في التعليقات. وشكرا على المتابعة، وما تنساوش الاشتراك في القناة تاعنا، تضغطوا على زر الاشتراك. وان شاء الله راه كاين جديد، مازال كاين جديد، راه كاين جديد، وتبعونا ان شاء الله في القناة. وشكرا لكم على التعليقات، وشكرا لكم على المشاركة، ومع السلامة.